بتاخرور مشرق انوار منترى سوداري وهمام منترى وهمام اشتفي اللوطان ليل الأنوار نشرد دنيا ذكرى كل لسان بروحي بجسدي أبا فتاك لبنيدك في فمي وفي دمي هوا كتر نور ونار إخوتي أيام ليل السيام نشرد دنيا عنا النايام بشيا الله الوطن الملك. Voilà, c'était magnifique, je vous remercie. Oui, c'était vraiment Merci. magnifique. Chanteur d'opéra, chante l'hymne marocain et en plus chanteur juif marocain, mais marocain tout court, parce que je me sens marocain avant d'être quoi que ce soit. Ce qui caractérise les Marocains, c'est qu'ils n'oublient jamais d'où ils viennent. Ils aiment rentrer chez eux et ils aiment porter leur histoire et les souvenirs. Vous voyez, tous les autres, et vraiment, je parle vraiment de tous les autres, ils n'ont pas cette mélancolie qu'ils avaient avant quand on était petit. On allait au Maroc, on avait dans notre quartier, tu te souviens, il y avait cette dame qui donnait le pain, ils n'ont pas ces souvenirs que nous, on a avec le Maroc. Et comment tu expliques en fait cette attitude-là, ce comportement justement? Parce que j'ai reçu plein d'invités en Ouais. fait marocains de confession Ouais. juive qui m'ont affirmé cela. Ouais, Les Marocains, ils sont les seuls dans le monde, Ouais. parmi d'autres juifs ouais, aux États-Unis, en Europe, partout Ouais. dans le monde, qui n'oublient jamais leurs racines, Ouais. leurs origines. parce que le Toi, Maroc, tu as une explication? absolument, c'est parce que le Maroc ne les a pas oubliés. C'est parce que les Marocains ne les a pas oubliés. Les Marocains musulmans, tu veux dire? Oui, les Marocains musulmans, mais pour moi, le Maroc, c'est tout le monde. Et je pense que c'est aussi, il y a un attachement aussi des Marocains envers leurs juifs. سي كادوش مرحبا بك معنا في برنامج الناس الملاح على ميد راديو ومرحبا بنا عندك في صلاة اللي سميتيها بيت الله بيت ال بيت ال ولا بيت بالعبرية. الله بيت الله بحال بيت الله تماماً. في كيليز في كيليز مرحبا بكم ربي مرحبا. يخليك يطولنا عمرك لا يحفظك. احكي لي شويه على هاد بيت ال هاد الجامع هاد اليهود هنا الجامع ديال بيت ال فعلا هو تأسس او لوندومان ديال لانديبوندونس. إلا سولتيني علاش يا مسيو كادوش علاش علاش سي كادوش هكاك علاش لانديبوندونس علاش من بعد من بعد الاستقلال indépendance، من بعد الاستقلال، ديال من بعد المغرب الاستقلال. تفتحات هاد الصلاة عاد هادي فتحات عاد جانا الفرصه باش سيدنا محمد الخامس الله يرحمه واعطانا لا بوسيبيليتي باش نحلوا الجامع في كيليز وعلاش ما باسكو كانش النصارى ما بغاوش. يعني في ايامات الفرنسيس الاستعمار ما كانش الفرنساويين ما قال لك ما تقربوش لهذا لو كارتي ما كاين اللي يقرب ليه. اليهود بقاو في هذيك لو كارتي ديالكم بقاو في الملاح ديال الملاح ولا فين ما كنتو في المدينه لا في نوفيل تاع نوفل ما نقربوا الفرنسيس ليهاش هذيك محل ديالنا. ايوا تا اون يو لانديبوندونس الحمد لله 1956 سا بري 2 ans والوالد الله يرحمه مع واحد السيد الله يرحمه مسيو ابيدبول جودا ابيدبول اتفقوا بيناتهم وشراو سيتي اون ميزون هذه لا دار كبيره شراوها عند هذوك شي نصارى وقدوها كجماعه. عاد ولاو هذوك الناس زاعمين وبداو يجيو يسكنوا في هذه الحومه ديال كيليز ولاو لقاو الجامع ديالهم فين يصليو. سي يعقوب كادوش مشرفين، يعقوب. سي يعقوب ايوا هي مزيونه يعقوب احسن من جاكي لا ايوا عرفتي دابا حنايا يعقوب. لا زور دابا حنايا هنا اون ايتي دابا لا ترشمنا بهذيك ليدوكاسيون فرونسيز. لا سنوزا علاش شنو هو السبب؟ السبب ولكن سي كادوش انت دابا كتعرف بزاف د الحوايج تبارك الله عليك وانا آه. جيت باش نفهم بزاف د الحوايج من عندك. فعلاش هاد الاسماء هذه كانوا كيعطيو هاد الاسماء الفرنسيه كيعطيوها خداوها اليهود ديالنا؟ هي فعلا شنو هو هاد لو بوا ديال هاد الثقافه الفرنسيه؟ هذه ليمونسيباسيون هاد كانوا يسميوها هما ليمونسيباسيون. شنو كتشوفها انت ماشي انا تنشوفها كاريتا ياك كاريتا
علاش؟ علاش؟ ايوا دابا تصنتي مزيان. تصنت لك مزيان. هو حنا اليهود ديك الساعات الحمد لله عايشين بخير وعلى خير في الملاح ديالهم، بالمشروع ديالهم، بالاتصال اللي عندهم مع خوتهم المسلمين المغاربه الجيران ديالهم بخير وعلى خير. جاونا لا جاو لي فرونسي بداو في الاستعمار، جاو شادين طا حلوا المدارس، جات لاليونس، سمعتي على لاليونس؟ بيان سور لاليونس اسرائيليت يونيفرسال. تما جاو هنايا قال لك ارانا نحلوا نقراو وليداتكم الفرنسيه، نقريوهم الفرنساويه، وبداو سيتي سواليزون اون ايمانسيباسيون، واحد باش نتحلوا الدماغ ديالنا داكشي. هي واحد اتجاه ماشي خايبه، بنادم مزيان يتطور ويعرف اش كاين في العالم وكل شيء مزيان، سي نورمال. ولكن واحد اتجاه اخر، هاد المساله جعلتنا سي دوماج، جعلتنا واحد شي مسائل خطيرين. علاش؟ بزاف من هذوك لي جون اللي هما تنهضر على الناس ديال التقده ديالتي، الجيل ديالك، الجيل ديالي ديال اللي خلقنا حنا في الخمسينات وكبرنا هكا شويه مع هذيك لو شونجمون، هذاك التبادل بين ليدوكاسيون ياك اللي عشنا فيها في الملاح ديالنا وفي الصاله ديالنا، خرجنا ولينا بغينا نرجعونا فرنساويين بزز. يوم طبيعه الحال حنا محيد هذا معلوم، الوالي الله يرحمه خلق ليه ولد باش يبين باش هو ذاك الولد لا فعلا لا اونمونسيبوي وداك الشيء لا غاديين في الخط. في واحد يسميه يعقوب قال له لا جاكي، جا الولد الثاني قال لك في واحد يسميه ابراهام سميه بوب. دونك خوك عندك شي خوك سميتو بوب. واحد اختي هذه خلاص هذه خلاص. في واحد يسميوها فريحه، لو برينون ديالها الحقيقي سموها فرانسين. ولا فرانسين لا فرانس، دي برينون فرونسي توتالمون. نقول لك في عندها تقريبا واحد شي 60 70 سنه، ماشي 200 سنه على جده هذاك السيد، 80 سنه كاع ماكسيموم. ايوا بغى يمشي السيد، جا عند اليهودي قال لي شوف يعقوب انا غادي نمشي للحج. قال لي تمشي وتجي على خير. قال لك لا واخا ان شاء الله، ولكن نبغي نوصيك واحد الوصيه. قال لي اش كان هو جو مابيل با سميتو. قال لي اش كان مرحبا اش ممكن ندير؟ قال لي شوف انا هز السوارت ديال المحل، وكيف ما تصرفتي ليك وهذا دابا ولا محل كبير انت بتصرف، بعتي شي حاجه ديال السلعه ديالتي هذيك الامانه ديها المولين الضا باش يعيشوا، خصهم شي حاجه ولا انا لا جيت مرحبا، ما جيتش دا الامانه هذا اجي عطي المسائل هذا سافو دير حتى كل شيء في هذاك اليهودي. هذا الشهاده ديال هذا السيد، وجا رجع السيد الحمد لله وحج الحمد لله، وجا ورجع ومشى عند يعقوب وتيبوسو وقال لها انا الحمد لله، عطى ليه كل شيء مقيد هكا، قال لها هذا وعطى ليه الفليسات ديالو ومشى للدار شاف كل شيء بخير وعلى خير الحمد لله. هذه شهاده لهذا السيد، الثقه اللي كانت والتعايش اللي كان، هذه ماشي ثقه متبادله. هذه تنقول انا محبه، محبه هذه ماشي هذه المحبه والعشره. هذه الميمونه حنا اليهود المغاربه اللي خلقناها، وحنا اللي صافناها واللي بشويه ردناها فيت ناسيونال، ولاو كاع اليهود في العالم يحتفلوا بها في الامريكان مغربي ما كاينش. هي من القواعد ديال المغاربه، لا المغاربه خاص سبيسيال. يعني هي شفتي هاد السيكادوشيه كتبين زعما فريمون كيفاش ان المسلمين كيشاركوا اليهود في العيد ديالهم اكزاكتومون من ايام زمان زعما عاده ديالنا. اليهود والمسلمين كيحتفلوا بنفس اكزاكتومون. لا هذه كاينه، هذه عشتها، هذه واحد فريمون سا توش اللي كتذكرها انا فريمون سا مو توش. اليوم دانيال انت درتي الاختيار ديالك، انت خلقتي في المغرب، عايش في المغرب، خدام في المغرب، وليداتك في المغرب اي تو سا، ولكن كنشوفوا بزاف اليهود مشاو هاجروا من المغرب. السؤال ديالي دانيال، انت كمغربي مواطن مغربي يهودي، كيفاش كتشوف الحياه ولا العيشه ديال اليهود اليوم في المغرب، وشنو كيبان لك المستقبل لافونيغ؟
ما كاينش بحال المغرب ديالنا. المغرب il est unique, il restera unique. Aujourd'hui, effectivement, كاين des départs, دوبوي توجور بداو لي ديبار، voilà, depuis الناس toujours, كتمشي دايما. mais il faut pas oublier une chose, qu'il y a aussi des retours. مهم. Il y a aussi des gens qui reviennent dans leur pays pour beaucoup de choses. Pour la qualité de vie اللي كاينة في المغرب qu'on ne retrouve pas ailleurs, pour la sécurité, la sérénité qui existe au Maroc que ne trouve pas ailleurs. ميرسي بوكو دانيال، تبارك الله Merci. عليك. شكرا على قبول الدعوة، وتبارك الله عليك في برنامج ناس الملا على ماد غاديو. Zohor, merci à toi de m'avoir invité. Ça m'a fait énormément plaisir et وانا موجود وقت ما بغيتيني. تبارك الله عليك يا سيدي، ميرسي بوكو.